Hi، شوفوا اليوم ال chambre هذه راح ندير فيها قعده. الله الله، كنت فرشتها هذيك النهار، من بعد عاود نحيتها. درك اليوم راح نعاود نفرشها وقولوا لي، عطيو لي رايكم. وكومونديت زوج الوان tellement عجبوني بزاف، كومونديت في ال bleu وكومونديت في ال noir، هكا باش كيجي رمضان نبدل ان شاء الله ما بيناتهم. ال noir نديرو درك، وهاد la couleur bleu نديرها في رمضان، هكا يجي مع ال doré مع الباج، تجي قاعدة تهبل يا البنات. اروحوا معايا خلي تشوفوا كيفاه راح تجي. وش جرينا؟ وش جرينا؟ هاي هاي. واش راه رمضانيستا؟ هاي. واش شريتو لي انا؟ ميرسي. شوفوا، ما جابليش هذاك الشال الاحمر وما قلتوش اصلا عليه هذاك اللي مدارته اليوم، جاب لي هذا الشال لا لا. ال noir. دقيقة دقيقة، درت في الحوانت الشال الأحمر هكا ماهوش qualité اللي قريب باع خلاص. كنت راح تجيب لي الاحمر. لقيتو comme merci. c'est tissu اللي يتباعوا برك. روحي جاي ديتي لي تاعي. شوفوا واش جاب لي هذا وجاب لي chapeau noir، وهذه جابها المانيستا اللي قاعدة نعطيكم فيها، اتيها لي. ميرسي حبي. chapeau noir ما دير. ترى شوفها، لا تيجي لبسها انا باش نعتها لهم، تي ما نجمش نعتها بعد دير الكيبو. oh merci. صدقيني غير راح تديها لك مانيسا. oh كي تكوني لابسه وعاد باهيه تبدل. oh thank you. never mind. merci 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 merci. وهذا يجي هكا. انا قلت لك تديها. oh thank you. never mind. merci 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 merci. وهذا يجي هكا. انا قلت لك تديها لك. ممكن نحيها. مانيسا تديها لك. wow حبيبي. واحدة، مش ميرسي. أوه، طاحت طاحت. ما طاحتش، قولها. انت تخرج على راسها بيت العبا ما يصير، نديرها من هنا. شوف شوف شوف. راني ميتة بالفرحة، هارو قلبو راح يخرج، على بالكم ميتة ميتة بالفرحة كي حسبوا لهم البيت الثاني. راني على اعصابي، عندي الف خدمة mais ما نجمتش ندير هكا. حبيت المغرب يربحوا، حبيت المغرب يربحوا. انا اصلا نحب المغرب ملي كنت، و les abonnés تاعي تاع اليوتيوب ما بين الجزائر والمغرب، ان شاء الله يربحوا يا ربي. والله بزاف تمنيت لهم يربحوا، حابة الربح يكون للمغرب العربي في افريقيا. ما تروحش ليت. شوفوا لي صحاباتي، مبدئيا حطيتهم، مازال ما حطيتش المخايد، وحطيت ال tapis هذا كان عندي، مازال ما شريت tapis يوالم التفريشه، mais هكاك وجا باهي معاهم. يلا خلينا نحطوا المخايد. هاي شوفوا لي شحال كبار ما شاء الله. شوفوا المخايد، يحب لكم مخايد خشن باش يتغونفلاو bien. l'essentiel شوفوا، كل مطرح فيه ثلاث مخايد، ديري زوز هكا على les côtés لون، واللي في الوسط لون. تبغي ديري زوز كحل واحد gris ولا العكس. شوفوا اللي جاية من هكا في ال noir بال doré ومنه في ال gris. وثاني نعطيكم ال finition، شوفوا لي ال finition، شوفوا لي même سونسور ما يبانش، راكم تشوفوا هاوليكم. تحطوا المخدات تاعكم. واش مامي سقت يعني جاية، شفتوهم؟ شوفوا لي ال finition ما شاء الله. نزيدو نحطوا هاد الجهة، شوفوا هذه حطيتها في ال noir، هذه نحطها هيك في ال gris، واللي بعدها نحطها في ال noir. شوفوا لي ما شاء الله، شوفوا لي كي ال noir كي ال bleu كي les couleurs تاعها كامل top top top. شوفوا لي هذيك القعدة العزيزة. درك نقول لكم البنات وين تلقاو عند غرزه ايمان. درك نقول لكم البنات وين تلقاو عند غرزه ايمان، تهبل يا بنات، درك نبارطاجيها معكم. درك نحط لهنايا سنيوه هكا باش تكمل. بنتي ما حبتش تنوض، نقولها قالت لك تتي تتي بالسيف لهنايا، تشوف تفريشه جديدة ولا تبغي تقعد فيها. بنتي تحب الجديد ما شاء الله. sinon شوفوا لي البنات، درت هك ال gris باش يجيك مع ال noir، وفي ال noir درت ال gris، ودرك نهبط ونعطي لكم les détails. صحاباتي la page تاع غرزه ايمان غير غارديوها عندكم، سواء حابة تخدمي في ال noir ولا في البوردو في la couleur هذه. شوفي واش top ال finition، ما نحكي لكمش يا البنات. شوفوا ال finition ما شاء الله. شوفوا كل couvre-lit يجي معاه ثلاث مخايد، ديري وحده في الوسط زي والاخرين يكونوا مختلفين. هما قادر même ديريهم كامل نفس la couleur، mais تقدري تعكسيهم على حسب واش تحتاجي انتيا. tissu خشين ما شاء الله، الخياطة الله يبارك. وش نحكي لكم، ما عندي ما نحكي. اللي راهي حابة تجهز، اللي راهي حابة تبدل الصالون تاعها، اللي راهي حابة تدخل على رمضان ان شاء الله، ربي يحيينا ويحييكم وان شاء الله يدخلنا بالخير ولهنا، حابة دير تفريشه الله الله في صالتها. شوفوا لي الفخامة، شوفوا لي هذاك ال tissu، شوفوا لي هذوك les couleurs، شوفوا لي. حبيت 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 حبيت، بالرغم انه imagine انا يعني ماشي صاله كبيرة هكا وب les bancs الله الله وطابله الله الله وزربيه الله الله، وهكاك جاو يهبلوا. العقوبة ان شاء الله ندير les bancs وندير قاعدة عربية تهبل يا البنات. شفتوا لي الطابليه اللي راني لابستها شاها نسيتكم. حبيت نقول لكم الطابليه هذه جاية croisée من اللورا، شوفوا لي شغل تجي هيك croisée وما عندهاش ربطه، ما تربطش، شوفوا مفتوحة كيما هيك. تلبس هكا جاية croisée هاكيكم. قال لي باش ما تديرونجيش كي تجي تلبسيها تجيك ساهله، كي شغل مش لازم تربطي ولا. mais انا ولفت بالعقدات وكلش، بانت لي لازم الربايطه. sinon ندير box لهنا، نزيدو نحكيو ليلة شوية هكا حتى كيما هذيك النهار حكينا، نحيت على بالي، رجعتوا لي الطاقه. والله صدقوني يا اخي شتوني كنت في حاله، اليوم الحمد لله يا ربي، ربي يدوم عليا وعليكم. وثاني اليوم ما صمتش وشربت الدواء تاعي في وقته. ما يكون لا خاطرك، نعتها لك عمري كيما يحب الخاطر. هاي ليكم كوزينتي، كنت درت وصفه الله الله جات بينا اصلا يتكلت، c'est bon. هذا صحي يا البنات، محسوب السعرات، كلش يهبل. لهنايا كنت فورت الخضرة هذيك تاع la soupe. لهنايا شوي ما عن درك نلمهم ونحطهم الهيت. عندكم الهيت هاي مفروزه كشغل ما كاش معهم بزاف، غير هذو الجدد داك تشوفوا في الفوضى. لهنا راح ندير للزوج سباغيتي، قال لي ما ديريليش بكري باش ما يعجنش وكلش، راح ندير له سباغيتي بال viande hachée. وهذا ما كان، هذه كوزينتي عمري، normal كاي كوزينه تاع وحده جزائرية كانت يوم كامل تخدم في الدار، جات بنتها دور من ما يكفيكش الوقت. المهم لهنايا كي كنت درت الوصفة ودرت الاخر، مازال يعني ما نيتوايتش، ها كيما راكم تشوفوا. وهذه هي وهذا ما كان. انا قاعدة نعت لكم في الكوزينه، ايا روماركيت باللي الفناجل تاع القهوة عران، واحد زوز ثلاثة، هذو تاع اليوم أربعة، الخمسة، وهنايا بحث ال goûter تاع منوصة. بابا، وبما اني قلتي نعتينا الكوزينه، خليني نعطيكم ال pétrin تاعي. هذا مش اول مرة نعته لكم، عندي واحد في ال gris في داري الاخرى، ولهنا عندي في ال noir، مخطاش الحوايج تاعي تقريبا كامل في ال noir. يهبل يا البنات، هذا la marque انزو، فيه 10 سرعات، يعني تزيدي السرعات حتى ل10. اصلا كنت مدايره فيه وصفه، ديري فيه واش تحتاجي كامل. انا ندير فيه، ديري فيه محاجب، ديري فيه شخشوخه، ديري فيه الجوزيه، طلعي فيه العظام، طلعي فيه la crème، ديري به وصفات الخبز، ينحي الغبينه صدقا. شوفوا لي، ما نجمش نشعلو مخطاش مش هابط، mais كي نهبطو، بسم الله، اويلي اويلي، حنكسر ال pétrin تاعي في جرتكم. ويلي ويلي ويلي، يخ، شوفوا لي بصح كيفاه يدور. نقصوا السرعات كما تحبوا، ينحي الغبينه يا البنات. بالكم اغلبية الاسئلة عندي ولا عند ناس اخرين هو على تساقط الشعر، ما خاطرش بزاف ناس يخافوا لا يفرطسوا، ومن حقكم، من حقكم يا اختي، الشعر تاع المراة هو كلش. ولاتي الخطير باك ميري بيو، علاج يا البنات، كي نقول لكم علاج فعال ما شاء الله. toner هذا تستعملوه كماسك، وهذا شامبو صلب اللي ما تلقاوهش في برا، تلقوه غير عندهم، هذا وراه جديد. هذا واش يميزهم، خدومه بعجبه القراص اللي معروفة علميا تعالج جميع مشاكل الشعر. هذه الحاجة اللي نبازي لكم عليها، طبيعيين 100%. اللي شعرها يطيح هاوليك، اللي شعرها ما ينبتش هاوليك، اللي عندها حكه هاوليك، يعالج لك فروه الراس من الاول للاخر هاوليك. هذا ديريه حركات دائريه 10 دقائق، هذا ديريه وتقعدي به 3 سوايع، هذا تغسلي به. ها واش راح نزيدكم فوق هيك، علاج طبيعي، ريحته من هنا كون جيتو لهنا بحذايا كنت تشمو في الريحة نتاعو. من ثاني اسبوع راح تشوفي الفرق، وحبيتك تدخلي برك تشوفي la page نتاعهم، ادخلي وشوفي بعينك. عندك هذا ال toner اللي كديريه حركة دائريه 3 دقائق، هذا يطول لك، يحبس لك التساقط، عندك القشرة راح يهنيك منها. علاج متكامل مخدوم بالاعشاب وفيتامينات، مجموعة من الاعشاب، مش عشبه وفيتامين، مجموعة من الاعشاب والفيتامينات اللي راح يرجلوا لك الشعرة نتاعك ويرجلوا لك هموم فروه الراس. حركات دائريه 3 دقائق وانت فريتيها. عندك هذا الكريمي، حركات دائريه تقعدي به 3 سوايع، يطول لك، يعطي لك لمعة، راح يحبس لك التساقط، راح يغذي لك ويرطب لك. هذا على هذا قلت لكم علاج كامل متكامل. هذا الصلب تغسلي به سيداتي، يعني même اذا شعرك راهو يتساقط يتساقط يتساقط، كي تبداي هذا راح تشوفي بلي راه بدا يحبس. و même اذا راكي تشوفي بدا يتساقط شوية، مازال يتساقط شوية، على الاقل راه قاعد ينبت لك سيداتي، مش يروح فيها خلاص. اليوم حكيت لكم عليه، ما خطاش بزاف راكم تقسيوني عليه. المرة الجاية ندير لكم استعمال نابليكيه ونحييت يا اختي، عييت، خليني نقعد شوية نرتاح. شوفوا كي قالت لك درصاف نجي تسقم من وراها، قالت لي نجي، قلت لها رانا يعني وجدت لك فاليزه هنا رايحة، وحبيت نقول لكم بلي صح انا رايحة. بصح ماشي كي قالت لي هي، لانه كاين عرس، راني معروضة العرس. في عنابه، نروح اذا كتب ربي نروح، ومانيش مطوله، نزيد نروح نطلع على دارنا ان شاء الله يا ربي. وقلت لها كي نجيو جايين ارواحي معنا، ولا كي نعاود ندخل الدار وجيبي جود وارواحي، بخاطرش ماني هبلت على دوده دوده دوده. انا سلفتي نشتيها، نحبها بزاف، ممكن نخرج معاها تحلالي، ماشي داك ال complexe ولا. شوفي، انا وياها ما حناش نفس style، ما حناش نفس في كلش، ما كل وحده في جهه، mais كي نخرجوا كي ما وحده ما تدخل فيه وحده، وحده ما تفتي على وحده. يا واحد الحياة حلوه، ربي يدومها. عندكم تحسدوني يا اختي، قلت لكم ودمت supprimer story. عمري شتو على بالكم les messages هذو نتاعكم يطلعوا لي ال moral اخر بعد هذيك ديما. ميرسي عمري، ربي يفرحك ويتبعك الخير. تحسبوا كمال يومي؟ لا لا، هذا وين كملت لكم المونتاج تاع الوصفه، نحطها لكم story، نحكي لكم على ال pétrin، les messages كاملة عليه، ونروح الكوزينة ندير سباغيتي للزوج. الزوج لو درك لا جا، قال لي الليلة week-end والسهره و patata، ما ديري سباغيتي بكري، يعني نستنى حتى يجي باه نطيب سباغيتي. هو ما يحبش يطيب حتى كي قريب يجي باه يطيب، وانا راني قاعدة نروح نرقد ولا ندير له سباغيتي، راني نخمم واش راح ندير. تعالى باينة نروح ندير له سباغيتي. هو جاب لي اليوم هذاك ال cache-nez جبناته لكم. حنا نسا والله geste صغير برك يفرحنا. دخل جاب البنت هذه معلقه هنايا هذه، وجاب لي تفكرني برك مت بالفرحه، يعني geste ماشي بوني ولا جاب المانيكسه هذه. اما بالنسبة ليا جاب لي هذا وقال لي خيرت لك ال qualité المليح. الله الله، شوفوا لي كيفاه جاية من الداخل، شوفي شفتوا كيفاه جاي من الداخل. même هذا، صبروا شوفوا، صبروا، نار لي الهبل تاع نص الليل، ما تلوموش، الا غالب كنت مكتئبه، دوكا ça y est نحل، نبقاو ديما مكتئبين؟ ها والله نضحكوا شويه، اللي ما يحبش يضحك اختي لا غالب. حساب هذه طاحت، هو chouchou اللي طاح، كنت راح نندب. خصت الصيف ولا سي رايدي، سي رايدي باينة طعيت على سي رايدي ما فيهاش ياي. كامل راكم تعرفوا ال pétrin هذا تاع انزو، يخدم لكم les mousses ما شاء الله، ديري به واش ديري كلش يطلعهولك ما شاء الله، soit les gâteaux، العجين، العجاجن، انوي برك، يعني والله غير نحي لكم. و par rapport ال prix تاعو راهو يهبل والله، صدقوني غير ما شاء الله. وهاو لكم لهنايا قلت لكم حطيتها في ال moule، حطيت لها الزرارع، ديري اي زريعه تحبي من الفوق، وشوفي لي شوفي لي شوفي لي سيدتي الخفة فيها شوية برك باللي راهي تدل على ال goût تاع العظام، مش بزاف، شوية برك، يعني باش نكونوا صريحين، mais البنه تهبل خرافية. نجيو لل pétrin صحاباتي. ال pétrin هذا كاين في الكحل وكاين في ال gris. ال gris كوشتوه من قبل وهبلتو عليه، و noir ثاني فخامه. بالنسبة للسعر تاعو top، راهو برومو، وش يخدم كامل ما شاء الله. تقدري ديري به les mousses، تقدري تعجني به. لهنايا شوفوا انا درت مسمنات يجيو ما شاء الله يا البنات، ما يجيوش يتلطوزوا، دقيقة يتقطعوا. ثاني درت مسمنات محشيين بالفرماج، الله الله. درت من قبل موس تاع الجوزية جات بنه، واني بارطاجيتها معكم وشفتوها ناجحة 2000%. كيما هذا يقدر يدير الكريمات، يطلع crème chantilly، يخلط لكم العظام، يخلط الزبدة بالسكر، يدير لكم الكسرة الخميره، يدير لكم واش تحتاجوا كامل. وال prix ما شاء الله جاي inox 4.5 لترات يا البنات، la marque انزو، انزو معروفه. هذا هو اللي ديروا به الحوايج اللي يكونوا liquides، يطلعوا به crème chantilly، يطلعوا به العظام، وهذا اللي ديروا به العجين، والاخر اللي ديروا به الكريمات، مثلا تخلطي زبدة تاع السكر، l'essentiel الحلواجيات على بالهم. وهذا inox يا البنات، inox ما شاء الله عليه، شوفوا 4.5 لترات. وال prix نقوله لكم يا من درك ولا نقوله لكم بعد؟ ال prix نتاعو كان يدير 1,750,000، دركا راهو 1,390,000. هذا هو ال prix جديد، راهو برومو، راهو مازال برومو مادام رانا مازلنا في 2025، profitez. اللي راهو عندهم يكتبوا لي لتحت ويشكروا لي فيه ويقولوا لي وش يعني الاستعمال، يا درا اعطيو لي من الاخر. في 10 سرعات يا البنات، شوفوا لي تزيدي السرعة كيما تحبي انتيا، يعني زيدي في السرعة على قسم ما تحبي، تنقصي تزيدي كيما تحبي، يطلع لكم العظام، يطلع لكم crème chantilly، يدير لكم موس تاع الجوزيه. موس تاع الجوزية ما تنجحش ب les pétrins كامل، هذا ينجحها لكم. voilà، فيه ال gris وفيه ال noir، تلقاوها عند انزو بروديزال. لكم لهنا la page تاعو، وباه ما تحصلوش فوتو direct commande من ال site، لانه la page تاعهم ديما فيها la charge، وكنتم على بالكم ديما يعني نبارطاجي لكم هاد la page. هذه هي صحاباتي، ودرك نزيد نخلي لكم la photo من هنايا الفوق تشوفوا ال pétrin تاعي ال gris. بصحتي وبصحتكم. هذه ثاني les messages كامل عليها، وديما نجاوبكم في ال privé، mais ما نجمش نجاوبكم بزاف les messages. oui حبيبتي، هاي ليكم هي وهذه وهذو. خصني غير الخاتم نتاعها. ساره زومبا عندها ما تبيعيها لي. ساره، ساره، حنبوك بيعي لي الخاتم نتاعك، خليني نكملها. حنبوك حنبوك. ما خاطرش الخاتم ما كانتش متوفرة في الوقت هذاك. ان شاء الله ينوب ربي ونكمل الخاتم.